حبايبي الغاليين عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين وبخير. تعالوا اقول لكم جبنا شويه مشتريات كده، والاسعار مش عارفه في ايه. الاسعار في متناول تجار العمله، تجار المخدرات، تجار السلاح. مش اسعار طبيعيه بجد. الطماطم النهارده عندنا ب 50 جنيه. اه والله العظيم. وفي كده حبه كانوا مش حلوين اصلا ب 30 جنيه. فانا جبت النمو 30 جنيه. بصوا مش عارفه في ايه. انا كنت مفضيه شويه حاجات كده في البيت، وخفت ان في العيد الناس تقفل. فعلا الناس عندنا بتقفل، مفيش غير واحد بس بيبقى فاتح او اتنين، والاسعار بتبقى غاليه، وبتنزلي تلاقي الحاجه مش حلوه. فانا نزلت جبت شويه حاجات كانت ناقصاني ومش عارفه بجد في ايه. طبعا من ضمن الحاجات اللي صدمتني الطماطم. صدمه فظيعه، اتصدمت بجد من سعرها. سعرها زي ما قلت لكم 50 جنيه و30 جنيه، مش حلوه خالص. وجبت فلفل وخيار، والخيار ب 30 جنيه والفلفل ب 40 جنيه اهو. وجبت بطاطس بردك عشان تبقى عندي، عشان زي ما قلت لكم بلاقي الحاجه مش حلوه خالص في العيد. ده جبتها الكيلو ب 16 جنيه. وجبت الحاجات بقى الحلوه اللي هي بتاعه التسالي بتاعه العيد دي، الفول والحمص وكمان الترمس. هنقعهم بقى دلوقتي، وبكره الصبحيه اول لما اصحى ان شاء الله يعني هظبطهم كده واولع عليهم، اغسلهم واولع عليهم علشان خاطر ايه ناكل منهم بقى. وجبت رز بسمتي ب 80 جنيه، ورز عادي بردك ب 24 جنيه عشان يبقى عندي. وعايزه بردك اسالكم على حاجه، ايه اسعار اللبس دي؟ ايه الاسعار دي؟ انا مش عارفه مبالغ فيها ولا انا بتهيألي. لفينا كنا عايزين نجيب شويه حاجات كده ليا والاولاد. المهم انا بدات بقى بابو سيف عشان ما جبتلوش ايه، ما جبناش لسه حاجه العيد لي وكده، وكنا ايه متاخرين. فجبت له ترنج او يعني تيشيرت كده اهو، وبنطلون. ايه الاسعار دي بقى؟ قولوا لي. اقول لكم السعر 750 جنيه. ليه؟ ليه؟ نفسي اعرف. نفسي اعرف. ده واحد بس اللي جبنا له كده، مش جايبه حاجه تانية. قلت له يلا نروح. بعد ما جبنا الحاجات قلت له يلا نطلع كفايه كده، بعد العيد هشتري. ليه بقى؟ عشان الاسعار ما كانوش راضيين ينزلوا فيها جنيه، وكل واحد متمسك بقى بالسعر ومش عايزين ينزلوا خالص. قلت له هم بيعملوا كده عشان عارفين ان الناس هتشتري دلوقتي. انا عارفه ان انا اتاخرت وكل حاجه، بس يعني ليه برضك السعر العالي ده؟ مش عارفه. المهم اخواتي الغاليين، انا ان شاء الله هكمل حاجه العيد بعد العيد نفسه علشان خاطر اجيب بسعر حلو، وما يبقاش في زحمه جامده زي اللي تحت دي، عشان اعرف انقي واختار براحتي. يلا كل سنه وانتم طيبين وبخير. باي باي.